رجعنا تاني عشان نكمل الباينوميال ان شاء الله. زي ما قلت لكم هي الافكار بتاعتها كتيره في حل الايكويشنز، انما كافكار الدرس نفسه هي بسيطه جدا. طيب في النوتس في بيج 15 في مساله بيقول solve the equation 1 plus 20x plus 190x square plus 1140x cube x power 20 equals الناحية التانية x power 18 18x power 17 153x power 16 1. solve equation دي مفكوكة. البوينتس دول يعني من x power 3 لغاية x power 20. اكيد دي باينوميال، ده مفكوك بتاع باينوميال. انا دايما يديني البراكت وانا اجيب منه طلبات معينه، انما هو ادهاني مفكوكه all the expansion is given وانا اللي هرجعها لبراكت. بتبتدي ب 1 واخرها x power 20. تكونش دي 1 plus x all power 20 equals بتبتدي باور 18 وخلصت عند 1. يمكن تكون دي x plus 1 باور 18. هي اكيد كده. طب اتاكد المفروض ان ال 20 دي تكون مين؟ يعني هنا بيبقى 20 C1 هي 20. طب ودي 20 C2. افتح الكالكوليتر بتاعك وشوف 20 C2 هتلاقيها 190. 20 C3 على الكالكوليتر هتلاقيها كده. هنا ده 1 لكن دي المفروض تكون 18 C1 ودي 18 C2. ازاي اذا كانت دي 17؟ واخد بالك ان هنا 1 plus x power يعني الاكس دي بتاخد الباور بتاعتها اللي هي 17 هنا، يعني دي هتكون 18C17. ما هي 18C17 هي 18C1 الاثنين صح، يعني مكتوبه بالمشقلب. لا هي البراكت ده بيخص دي، انما هنا مبتديه باكس، فهنا دي 18C1 1 باور 1 x باور 17، وهنا 18C2 1 سكوير اللي احنا ما بنكتبوش 1 سكوير لكن x باور 16 and so on. هتلاقيهم على الكالكليتر 18C1 هي 18 18C2 هي 153. انا وصلت لده. قال طيب يلا حل الايكويشن دي. طب الايكويشن دي اشطب الباور 18 دول مع 18 من هنا؟ لا ما بنشطبش. امال نعمل ايه؟ اجيب دي من هنا واقول ايكوال 0 وبعدين اخد x بلس 1 اللي هي 1 بلس x. ما هي 1 بلس x هي x بلس 1 all power 18 common. هيتبقى عندي 1 plus x whole square minus 1 equal 0. either ده بزيرو x plus 1 power 18 بزيرو، أو ده كله لما أفك البراكت ده هنا هيبقى 1 plus double x plus x square في جنبه نيجاتيف 1 كمان equal 0. ال 1 ده راح، هاخد الاكس common تبقى 2 plus x equal 0. يمكن x من هنا equal 0 أو x equals نيجاتيف 2، وهنا x equals مع باور 18 وده 0 مش مشكلة، يبقى x equals كام؟ نيجاتيف 1. يبقى x عندنا هنا ليها كام حل؟ 3 0 ونيجاتيف 1 ونيجاتيف 2. 0 ينفع كل دول بزيرو وكل دول بزيرو. 1 equals 1 x equals 0 satisfies الايكويشن بتاعتي الحل بتاعها يعني. إذا الايكويشن هنا ليها كام حل؟ 0 ونيجاتيف 1 ونيجاتيف 2. اوكي؟ يبقى واضح من هنا ان احنا ما بنقدرش نشطب البراكت الناحيه الثانيه مع الناحيه دي، لان الاكس ده unknown انا بدور عليه. فانا لو انا شطبت البراكت ده هفقد واحد من الثلاث حلول اللي عندي، وطبعا ده ياثر على الدرجه بتاعت السؤال بتاعتي. طيب مساله تاني هنا بيقول في page 18 بيقول without expanding in 3 plus x over 5 all power 15 evaluate the value of the greatest coefficient عايز الفاليو بتاعت الجريتست كوفيشنت من غير ما افكه. طبعا مين المجنون اللي يفك دول باور 15 16 تيرمز يعني.
لكن جنرالي انا لما بفك البراكت ده T1 plus T2 لغاية T16 عندي في ال 16 terms دول قدامهم كل واحد منهم قدامه coefficient. هو عايز اكبر the greatest coefficient. فانا لو تخيلت كده ان انا عندي هنا TR وهنا TR plus 1 general terms يعني two terms جوه الاكسبانشن ده، يمكن يكون coefficient ده اكبر من coefficient ده او اكبر من كل اللي وراه، ويمكن ده اللي اكبر من ده واكبر من كل اللي قبله. فعشان كده بنحل البروبلم بنقول ايه؟ اول حاجه هقول له كده let the greatest coefficient be coefficient of TR plus 1. ده supposition. فانا بقول له خلي coefficient TR plus 1 ده اكبر واحد، يبقى اكبر من اللي قبله. يبقى هقول له كده ان coefficient TR plus 1 greater than coefficient TR، وهنسميها equation 1. طيب ما انا قلت لك قبل كده ما تفوتش فرصه تقدر تستعمل فيها القانون ده، ده او ده، هنا لو terms وهنا لو coefficients. يبقى coefficient TR plus 1 divided coefficient TR بدل ما اجيب ده وده greater than 1، وده قانون n minus smaller plus 1 over smaller times coefficient second 1 over 5 divided coefficient first اللي هو 3. اما يبقى في fractions بالراحه على نفسكم شويه عشان بتلخبطوا الدنيا انتوا. طيب وبعدين هنفك دي 15 1 يبقى 16 minus r over r times 1 over 5 times 1 over 3 تبقى 1 over 15 greater than 1. r عندنا طبعا positive، فانا لو عملت دول تايمز هناك مش هيجرى حاجه. تقصدي ايه؟ ما هو لو في واحده منهم نيجاتيف وهوديها الناحيه الثانيه تقلب دي تخليها سمول، فيبقى عندنا هنا 16 minus r greater than دول الناحيه الثانيه 15 r. 16 minus r لما اعمل cross multiplication تبقى كده. فهكمل بقى، هودي r دي هناك هتبقى 16 r وهنا ادي smaller than 1. يعني من هنا كده تطلع r مالها بقى؟ تبقى r smaller than دي كده 16 ودي هنا 15 r. في رقم هنا مش صح، دي 20 مفروض. انا نقلت البروبلم غلط، دي 15 دي 19 مش 15، دي 19 اللي موجوده في النوتس دي هنا 19. هنعملها بسرعه. ادي 19 1 هنا بقت كام؟ 20. يبقى 20 minus r فتبقى 16 r وهنا 20. يعني r من هنا smaller than 20 over 16. يعني تطلع r كده على الكالكليتر smaller than 1.25. r اقل من 1.25، وهي r دي المفروض في القوانين بتاعتنا في الدرس بتاعنا كده r المفروض انها تكون كام؟ included ما بين كام؟ 0.19. ازاي تبقى اقل من 1.25؟ يبقى r دي ملهاش الا انها تكون يا اما 0 يا اما كام؟ 1. يعني r هنا equals هناخد ال 1. ليه بقى؟ لان 0 معناها لو حطيت انا هنا 0 في دي in 1، لو حطيت هنا r ب0 مش هتنفع عشان ما تنفعش تكون t0 يعني. انما اقل r في البروبلم دي هتبقى 1 عشان انا واخد tr. لو اقل حاجه عندي tr plus 1 كنت خدت الزيرو. طب يبقى r 1 يبقى in 1 هنا يبقى t2 coefficient t2 اكبر من coefficient t1، وهنبروز الجمله دي ونسميها equation 2. مهمه جدا عندنا. r ما طلعتش غير برقم واحد اللي هو 1 عشان ينفع هنا، الزيرو ما ينفعش. يبقى coefficient t2 اكبر من coefficient t1. قال طيب ليه افترضنا ان coefficient tr plus 1 هو اللي اكبر؟ مش يمكن العكس؟ يعني ليه اخد الترم البعيد ده هو اللي اكبر من اللي قبله؟ مش يجوز يكون العكس، يعني يكون ده اللي اكبر. يبقى انا هاجي اقول له ايه بقى؟ let، انا هنا خليت tr plus 1 اكبر، let coefficient tr هو اللي اكبر من coefficient tr plus 1.
ايه اللي هيختلف؟ هو نفس ده بس بص متقلبت كده، يعني تي ار هنا وار بلس 1 هنا، همشي نفس الستبس دي فهلاقي نفسي ان انا وصلت لدي. يعني انا لو عملتها كده هيبقى coefficient تي ار بلس 1 over coefficient تي ار، لو اديت ده هناك هيبقى smaller than 1، هنا كانت ايه؟ greater. نفس الستبس دي هتوصلني لنفس النتيجه دي بس ار greater than 1.25. اقدر اعمل كده في الامتحان طبعا، بشقلب دي لان انا ماشي كل دول كانوا greater than 1 هنا smaller، يبقى الاشاره بتاعت الانيكواليتي الساين بتاعتها هي اللي ايه؟ هتختلف. ار اكبر من 1.25 تبقى ار بكام يعني؟ ب 2 و 3 و 4 لحد ما تخلص ار بتاعتي بقى. يعني اكبر ار عندي هنا هتبقى ال 19 دي هتبقى اكبر واحده هنا، يبقى التي 20 اكبر من تي 19 يعني لغايه ال 19. قال لي وده معناه ايه بقى؟ هاجي اقول له كده ان 3، ترجم الكلام ده على الجمله اللي انت حاططها هنا 3 coefficient تي ار، حط ار ب 2 هيبقى تي 2 اكبر من مين بقى؟ اكبر من تي 3 واكبر من تي 4 واكبر من تي 5 الى اخره. يعني تي 2 هيبقى اكبر من تي 3 وتي 2 اكبر من تي 4 وتي 2 اكبر من تي 6، كلهم اكبر منهم كلهم. طب قارن بقى الجمله اللي انت وصلت لها هنا بالجمله دي. يعني لو قلنا دي 4 يبقى compare 2 و 4 مع بعض. تي 2 coefficient بتاعه اكبر من تي 1 وهو كمان coefficient هنا، انا اسفه كل دول coefficients coefficient تي 2 اكبر من coefficient تي 1، وهنا طلع تي 2 برضه coefficient بتاعه اكبر من تي 3 وتي 4 كلهم. يبقى مين اكبر coefficient؟ يبقى coefficient تي 2 is the greatest coefficient، هو ده اكبر واحد. طب هاته بقى، هو بيقول لك evaluate الفاليو بتاعته. يبقى coefficient تي 2 ده اجيبه منين؟ ارجع هنا بقى coefficient، انا اجيب التي 2 كله وبعدين اخد الكوفيشنت بتاعه، او ما اخدش الاكسس عندي، اكون بقى الايكويشن بتاعتي تي 2 ده من هنا كده تي 2 equals 19c1، هاخد 1 over x بس 1 over 1 over 5 بس باور 1، وبعدين ال 3 دي بتبقى باور كام؟ 18. انا كده جبت مين؟ الكوفيشنت بتاع تي 2 اكبر كوفيشنت عندنا في المساله اللي قدامنا. يبقى احنا بنحلها مرتين، مره coefficient تي ار بلس 1 احيانا يقول the greatest term when x equal كذا وهو يديني x when x equals 2، يبقى هنشيل كلمه coefficient وهمشي بنفس الكلام كله واقارن اخر جملتين وصلت لهم في الجزء الاولاني والجزء الثاني، اكتب بس الايكويشن بتاعتي صح. طيب في page 19 مساله ثانيه. page 19 مسألة مهمة جدا جدا. بيقول in the expansion of x power m plus 1 over x all power 9 m belongs to z plus. Find number 1 the value of m which makes the expansion has a term free of x. الطلب الثاني بيقول حاجة تانية find the ratio between the term free of x and coefficient of the first middle term. The first middle term for each value of m. For each value of m، يعني m دي هتطلع لها أكتر من value واضح كده. Find the value of m، وأحيانا يقول find the values of m، أكتر من واحدة. تعالى طالما هو طلب مني term free of x احنا بنجيب الجنرال. مين الجنرال term بتاعنا؟ أهو 9cr second power r first power 9 minus r، هتبقى 9cr x تطلع فوق power negative
x باور m تايمز دول كلهم 9m ماينس m r. يبقى 9cr x واحدة باور السم بتاع دول 9m ماينس mr ماينس r. اتفقنا ان احنا بنبروز حاجات هنا عشان يبقى مبدأ عندنا دايما ده اسمه coefficient، ودي الباور اللي حطها باي حاجة هو عايزها مني. هو عايز ده يكون باور 0 x باور 0 term free of x، يبقى انا هقول له كده 9m ماينس mr ماينس r equal 0. واحنا دايما بدور على مين؟ على r فعلا، وهو عايز مين؟ m فعلا. طب انا اجيب من دي m ولا اجيب r؟ اي واحده فيهم هتنفع، الاثنين صح. هو عايز m، انا هفصل له m، هاخد m من هنا واودي الار دي هناك، هاخد الام كومن تبقى 9 ماينس ار ايكوال ايه الناحيه الثانيه ار، يبقى m بس بقى ايكوالز ايه؟ r ديفايدد 9 ماينس ار. ايه ده بقى؟ هو عايز m بس ادالك شرط. في حاجات كده احيانا نكتبها لكم في البروبلمز ما تبصولهاش، خلاص لا، m belong ل z بلس، وايه يعني؟ لا، لازم تبقى واخد بالك ان ده شرط. طيب واضح ان m هنا فيها فراكشن، يبقى الفراكشن ده لازم يتشال. بمزاجي يعني اشيله؟ لا، انت عندك كمان كونديشن ما كتبتوش هنا. انا قلت لكم دايما لما نجيب الجنرال تيرم لو سمحت لما تبروز دي تكتب لها كده ار، هو انت ايه شروطك في المساله دي؟ انكلودد ما بين 0 واخري اني اكون 9، وار دي belongs لمين؟ natural numbers. r belongs to natural numbers. حلو قوي. هات لنا بقى البتاعه دي وابتدي عوض عن r بدءا من 0 لغايه 9. يا نهار ابيض، ايوه دول 10 فاليوز. ايوه ممكن بسرعه جدا، انت لو عينك حساسه للارقام هتعرفها على طول. اولا انا لو حطيت r بزيرو هتطلع m بزيرو، ما تنفعش. طب r ب1، ما هي لو r ب1 هنا وهنا هيبقى 1 over 8، ما تنفعش. اكتبهم احسن يفضل. يبقى انا هاجي هنا اقول له ايه؟ انا هاخد لك r بزيرو وr ب1 وr ب2 لغايه 10 فاليوز، يعني اللي هي 9 اخرها. 5 9 مش هتنفع على العموم يعني، عشان 9 ماينس 9 هتبقى 0. r ب 7 r ب 8، وقلنا ال 9 مش هتنفع لكن ممكن نكتبها يعني. طيب r ب 0، هات الام بقى في كل حاجه من دول. انت ممكن بسرعه اورال كده تجيبها، ما تنفعش عشان 0. r ب 1 9 ماينس 1 في 8 تحت، ما تنفعش. 2 over 7 مش هتنفع. 4 over 5 مش هتنفع. 5 احنا انا نطيت ال 3 over 6 مش هتنفع. 4 over 5 مش هتنفع. 5 over 4 مش هتنفع. 6 بالراحه بقى. m equals 6 over 6 9 minus 6 3 تطلع 2، يبقى دي تنفع اهي. يبقى m ب 2. 7 over 2 مش هتنفع. 8 جرب كده ال 8 over 1 هتطلع 8. يبقى m كده ليها كام فاليو؟ 2. هما الاثنين belong ل z بلس ومشيت حسب الشروط دي. طب لو عكست وكنت خليت هنا r والام الناحيه الثانيه بنفس الطريقه هتعوض هنا عن الار بتوعك كل دول. يبقى البروبلم هنا طلعوا كام فاليو للام؟ 2. هو بيقول لك خلاص انت جبت m، في الحاله الثانيه بقى هات الريشيو between the term free of x and the coefficient of the first middle term. هنا في 2 middle terms. مين هم ال 2 middle terms بتوعنا؟ هنا باور 9، يبقى 2 middle terms بتوعنا t 9 plus 1 over 2 and t 9 plus 3 over 2، يعني t 5 و t 6. لا هو عايز مين؟ t 5. عايز ريشيو between الترم free of x و t 5 بس للام اللي انت جبتهم دول. فالاول هاخد له لو m equals 2 هيبقى مين الترم free of x؟ عوض عنها هنا. الام طلعت ب 2 لما r كانت بكام؟ ب 6، وام طلعت ب 8 لما r كانت ب 8. يبقى هاخد الفاليو الاولانيه m ب 2، m ب 2 يبقى r ب 6، يبقى ده الترم نمره كام؟ 9c6. يبقى الترم free of x divided by coefficient t5 equals 9c6 over coefficient t5. t5 يبقى r هنا ب 4، يبقى 9c4. يبقى هو ده هيطلع 1 لان دول قد بعض، على الكالكوليتر هيطلعوا 1. لا دي طالعه حاجه تانية. لو m ب 2
ام ب 2 خدناها لما كانت ار ب 6. ار ب 6 يعني 9 سي 6، انا اسفه مش 9 سي 5، 9 سي 6 اوفر 9 سي 4، مش هتطلع 1 بقى، دي هتطلع 9 سي 6 اوفر 9 سي 5، هتطلع 2 اوفر 3. التانية لو ام ب 8، ام ب 8 ساعة ما كانت ار ب 8 اور ام ايكوالز 8، هيطلع نفس الكلام ده ايكوالز كترم فري اوف اكس، ار ايكوالز 8، ار ايكوالز 8 هنا يبقى 9 سي 8 اوفر الكوفيشنت اوف تي 5، ما هي ار ب 8 برضو هنا coefficient T5 اللي هو الميدل تيرم بتاعنا اللي هو 9C4، يبقى 9C8 over 9C4 هتطلع 1 over 14. يبقى الفكرة البروبلم دي ان انا لازم احترم جدا الكونديشنز اللي هو بيديهاني في بروبلم، ما فوتش جيفن هو مديهوني هيساعدني في الحل بتاعي. طيب هنشوف مسألة تانية. زي ما قلت النوتس مليانة مسائل كتير جدا، علشان أنا لسه قايلة المرة اللي فاتت أهم حاجة في الباينوميال إنك تحل بإيدك كتير عشان تكتسب خبرة إزاي أحل إيكويشنز مع بعض. الأفكار بتاعت الدرس نفسه مش كتيرة، الأفكار الكتيرة هي أفكار الألجبرا. مثلا هنا في problem في page 24 بيقول in the expansion of 2a plus 1 over x all power 2n plus 1 if the two middle terms are equal and a plus x 9 over 4, find a and x. In this expansion عندنا two middle terms. هي الباور دي even ولا odd؟ odd. 2n دي even. أي even أزود عليه 1 يبقى odd، أنقص منه 1 يبقى odd. يبقى الباور اللي قدامي دي إيه دي؟ odd. وهو طالما قال two middle terms يبقوا odd. مين هم دول؟ إحنا بناخد الباور كلها دي الباور، أزود 1 وبعدين أقسمهم على 2. equal هو اللي قال الباور كلها أزود 3 واقسم على 2، دي كده 2n plus 2، لما اخد ال 2 كومن يبقى n plus 1 واشطبها مع ال 2 دي يبقى ده الترم n plus 1، وده بيبقى اللي وراه 2n plus 4، خد 2 واشطبها يبقى الترم n plus 2. طبيعي جدا ما اقعدش اجيب الترم ده وده يا جماعه، زي ما قلت لكم اوعى تفوت فرصه تقدر فيها تستعمل ده، او اذا اتكلم على coefficients يبقى اللي تحت. خلي الاوردر الكبيره فوق يبقى tn plus 2 divided tn plus 1 هو اللي قال انهم equals 1. هنا بتحصل حاجه قلنا لكم عليها قبل كده لكن نفكركم بيها. يلا نجيب التيرمز دول. طيب n اللي هي الباور دي كلها 2n plus 1 minus small اللي هو n plus 1 plus 1 over n plus 1 times second over first. قلت لك لما يبقى فيه fraction بالراحة على نفسك equals 1. دايما يا جماعة دايما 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 لما بيكون two middle terms قد بعض في الاكسبانشن ده والباور بتاعته قد ده بيتشطب بيبقى دايما. عايز تتأكد اهو فك البراكت 2n minus n هتبقى n بس plus 1 minus 1 minus 1 ده راح يتبقى ال 1 ده كل دول اهو يبقى البراكت ده كله بيتشطب معاك. تتبقى دي بس 1 over x divided ادي 2a اهي equals 1 cross multiplication يطلع 2ax equals 1 equation 1. تاني حاجة هو مديني واحدة تانية بيقول لي إن a plus x ده given يا جماعة 9 over 4 ادي equation 2. ازاي احل 1 و 2 دول سوا؟ دي equation from second degree ودي equation from first degree. calculator ما يحلهمش. يبقى انا هو ده اللي انا عماله بحكي فيه. الباينوميال كلها مقالب قديمه how to solve equations. طب اعمل ايه؟ بدل الطيبه دي ام فيرست ديجري واخد منها حته اعوض بيها هنا، ولكن انا هاخد الاي من هنا تبقى 9 over 4x
minus x. اروح اعوض بيها in 1 2ax، ادي 2x اهي، والايه اللي هنا هحط بدالها ده 9/4 minus x، وكل ده equals كام؟ 1. هفتح الايكويشن بتاعتي، هتبقى 18 او ال 2 تروح مع ال 2 كده، يبقى 9/2x minus 2x square minus 1 equals 0. multiply by 2 ونيجاتيف 2 كمان، multiply by نيجاتيف 2 هتبقى دي 4x square minus 9x plus 2 equals 0. factorization calculator يحلها لك بقى، ادي 4x وx وهنا 2 و1 both minus equals 0. هيطلع 2 values للx either quarter or x equals 2. وبعدين اروح اعوض بيها يا اما هنا يا اما هنا، ما هي بسيطه اهي قدامك اهي. يبقى الايه من هنا 9/4 minus 1/4 تطلع 2، والاكس هنا ب 2 9/4 minus 2 هتبقى 1/4. ابقى انا جبت مين؟ الاي والاكس اللي هو عايزهم مني. ده طرق حل ايكويشنز. في طريقه حل ايكويشن ثانيه برضو هوريها لكم دلوقتي. هي موجودة في page 32، وهي مسألة من كتاب المدرسة، كتاب الوزارة، في الاكيوميليتيف تيست، الاكيوميليتيف بتاع الشابتر نفسه. طيب بيقول ايه؟ in 1 plus mx all power n t2 equals negative 10/3x and t3 equals 5x square. Find m and n. وبعد كده وكمان value of the middle term when x equals 3 في page 32 اللي معاهم النوتس. طيب T2، تعالى هات T2 T3. طب ما اجيب الريشيو بينهم، ممكن تجيب الريشيو بينهم، ده اوفر ده. لو انا جبت T2 equals NC1 MX باور 1 ومفيش لازمه لده، equals كام ده؟ نيجاتيف 10/3x، فهتبقى NMX equals negative 10/3x. طب وهنا اقدر اقول divide by x؟ ما انت قبل كده قلتي لا. فعلا نقسم على الفاريبل لما نبقى متاكدين ومطمنين ان نيفر بي زيرو. اصله لو اكس بزيرو مفيش مساله، لو الاكس دي بزيرو هيبقى 1 باور زيرو، لا في تي 2 ولا في تي 3. يبقى انا اقدر اشطب اكس مع اكس ديفايد باي اكس الناحيتين، هيبقى ام ان هنا اقول له كده بتوين براكتس اكس نوت ايكوال زيرو. انا فاهمه انا ليه بقسم، انا عارف انها مش زيرو. يبقى ام ان من هنا ايكوال نيجاتيف 10/3. ادي ايكويشن 1. طيب الثانيه بيقول لك تي 3 اهي، تعالى نجيب تي 3 ان سي 2 ام اكس باور 2 وال1 ملوش لازمه 5x سكوير. طيب n c2 يعني n minus 1 over 2 times 1 n مرتين n minus 1 over factorial 2 في 1. لازم تعرفوا تعملوها بايديكم عشان دي n مش هتعرف تعملها بالكالكليتر. الناس اللي مصممه انها تستعمل الكالكليتر على طول لازم تبقى عارف السي بتتفك ازاي. ببتدي ب n عشان دول 2 يبقى n minus 1 over 2 times 1 او اللي هي np2 على factorial 2 زي ما قلنا المره اللي فاتت تايمز البراكت ده m سكوير x سكوير equals 5x سكوير، وبرده divide by x سكوير لنفس السبب. ال2 دي وديها هناك، هيبقى هنا عندنا n minus 1 m سكوير equals 10. ادي equation 2. How can we solve these two equations together؟ الاثنين دول انت ليه ما عملتيش زي ما قلتي من شويه تقدري تجيبي تي 3 على تي 2؟ نجيب تي 3 على تي 2 مفيش مشكله، هاتهم وهتلاقي عندك كم النون. الاكسس هتتشطب،
لكن هيبقى عندك m و n in one equation and we have no other given الا اذا رجعت تجيب t2 تاني. طب ما خلاص احنا جبناهم اهو. ازاي احل التو ايكويشنز دول؟ نرجع لتانية ثانوي. هو ده اللي عمالين نقول فيه في الباينوميال ثيورم يا جماعه، لازم يبقى عندي قوه في ازاي احل ايكويشنز. ازاي؟ طيب ما انا لو قسمت دول على بعض، احنا بنقسم ليه؟ عشان اشطب واحد من التو فاريبلز. انما لو قسمت دول ام واحده هتتشطب وان واحده بس اللي هتتشطب، امال انا اعمل ايه بقى؟ لا، انا طالما عندي باور، ده اللي قلناه لكم في ثانيه ثانوي، باور في واحد فيهم، يبقى اعمل لدي سكويرنج، يعني اعمل ايكويشن 1 سكويرنج ديفايدد باي ايكويشن 2. لما اعمل لدي سكويرنج تبقى ام سكوير ديفايدد ده n تايمز n ماينس 1 تايمز m سكوير ايكوالز، اوعى تنسى ده معمول له سكويرنج، يعني ده كده 100 اوفر 9 ديفايد، انا بقسم على دي كده الام سكوير تتشطب، وان من هنا مع واحده من هنا مع واحده من هنا، يبقى في ان واحده فوق وان ماينس 1 تحت، والتان مع دي 10 تبقى 10 اوفر 9. كمل بقى، خلاص الدنيا بقت بامبا بقى وبسيطه. ان من الايكويشن دي كده هتطلع ايكوالز 10. عرفنا ان اعوض هنا في البسيطه دي اجيب الام، لو الان دي ب 10 هتتشطب مع دي، هتطلع ام من هنا ايكوالز نيجاتيف 30. هو عايز ام وان. وبعد كده الميدل تيرم لما تكون الاكس بتاعتنا ب 3، هنا الباور بتاعتنا خلاص وي جات احنا عرفناها ب 10. لما دي تبقى باور 10 يبقى مين الميدل تيرم بقى؟ الميدل تيرم بتاعنا تي 12 على 2 يعني تي 6، واحسب له تي 6 بس لما الاكس بتاعتي تكون كام؟ 3، ودي هتطلع في الاخر نيجاتيف 252 بعد ما اعوض عن الاكس ب 3. اذا هو الموضوع كله يا جماعه في الباينوميال ثيورم كيفيه التعامل مع الايكويشنز. ازاي يا جماعه نحل ايكويشنز؟ الموضوع مهم فيه حل الايكويشنز اللي عندنا. طيب مساله ثانيه عشان ابقى وفيت اغلب الافكار كلها كده، هقول الفكره بتاعتها. ودي موجودة في page 27. بيقول if n belong to z plus and 1 plus kx all power n equals 1 plus m1x plus m2x square plus m3x cube لغاية mn x power n given m1 equals 12 m4 equals 4 m2 find n and k. كلها حل equations. ايه ده؟ مين الام دول؟ هنا k وهنا m، العب كده. ايه الكلام اللي هيلخبطني ده؟ قال لما ندي لك حاجه كده مفكوكه برموز بسيمبلز جديده، انت تعمل ايه؟ تمسك ده تفكه بنفسك، تقول له بس خليك على جنب انا افكه بمعرفتي. اقول له انا عارف ان 1 بلس kx all power n لما احب افكه يبتدي ب 1 وراها nc1 kx power 1 nc2 kx all square nc3 kx all cube لغايه ما تخلص في الاخر خالص عند ncn اخر واحده ncn kx all power n. وارتبها له كمان اوضب فيها شويه 1 plus nkx nc2 k square x square nc3 k cube x cube اللي وراها هتبقى nc4 k4 x power 4 لغايه ما يخلص. تعالى بقى قول لي ايه اللي انت مديهوني ده؟ compare. هعمل comparison. هو هنا بيتكلم على m1. مين m1 يا جماعه؟ m1 هي الكوفيشنت بتاعت x. اجي هنا ادي الكوفيشنت بتاعت x، يبقى مين m1 هنا؟ هي دي. يبقى انا هقول له كده، يبقى nk m1 هي nk هي ال 12. ادي equation 1. اللي بعدها m4 equals 4 times m2. فين m4 دي؟ هنا. m4 اللي هي هنا المفروض m4 x power 4، يعني coefficient بتاعت x power 4. مين coefficient x power 4 هنا؟ اهو. يبقى انا هقول له وكمان انا عندي nc4 k power 4 اللي هي m4 equals مين بقى قلت لي؟ 4 times m2. مين m2 دي؟ coefficient x square، وادي x square، يبقى هو ده
يبقى ده 4 times M2 NC2K. هبتدي دي ايكويشن فيها NK على بعضها، نوضب في دي شويه بقى، نوضب في دي NC4 NC4 X K باور 4. طب يا ترى هو انا اقدر اشطب الكي؟ ديفايد باي كي، واقول له اقدر اقول لك ديفايد باي كي وانا عارف ان كي بتاعتي نوت ايكوال كام؟ 0. لان لو في هنا 0 هيبقى ده 1، مش هيبقى في مساله لا 4 ولا 2 ولا اي حاجه. يبقى ديفايد باي كي، هيبقى دي كي كيوب equals 4 times NC2. بقى عندي 2 equations اهو. يتحلوا ازاي دول؟ اعمل دي كيوبنج؟ ممكن. افك دي؟ ممكن. طب NC4 تتفك ازاي؟ اقدر اقول له كده فاكتوريال n عشان بعيده 4 بعيده اوفر فاكتوريال 4 فاكتوريال n ماينس 4 equals 4 times، هنا في كي كيوب طبعا ما ننساهاش، 4 times NC2. ممكن فاكتوريال n اوفر فاكتوريال 2 فاكتوريال n ماينس 2. وابتدي اظبط في دي. فاكتوريال n ده هيتشطب مع دي، يبقى هنا في K4 K3 اوفر فاكتوريال 4 ب 24 وفاكتوريال 2 ب 2. لما اشطب ال 2 دي مع ال 24 اللي هنا هيبقى في ايه تحت فوق؟ هنا في عندنا 4 مالناش دعوه بيها، وهنا ال 2 دي اتشطبت، لكن هنا في كام؟ 24 مع ال 2 دي هتبقى 12. n ماينس 2 صغروا n ماينس 2 n ماينس 3 فاكتوريال n ماينس 4 يتشطب مع فاكتوريال n ماينس 4 اللي هنا. بقت الايكويشن كده كروس مالتيبليكيشن كده هيبقى ده 48 equals ده تايمز ده k cube times n minus 2 times n minus 3 equals k cube times ال 2 brackets دول equals 48. ادي equation 2. انا عايز احل ال 2 equations دول سوا. حاجه من اتنين، يا اما اجيب n من هنا 12 على k واعوض بيها مرتين هنا، يا اما اجيب k من هنا 12 على n واحطها هنا واحل ال 2 equations دول مع بعض، يا اما اعمل الايكويشن دي كيوبنج واقسمهم على بعض. الاثنين صح. طب الكي بس من هنا equals ايه؟ 12 over n، يبقى دي 12 over n all cube عشان انا هعملها كيوبنج times n minus 2 times n minus 3 equals 48. وابتدي احل في الايكويشن دي. الكيوب دي تروح الناحيه الثانيه كده وافتح البراكتس بتاعتي احل الايكويشنز دول مع بعض. في ان منهم هتتشطب باين، في ان منهم هتتشطب هنا. دي كي سكوير مش كي كيوب، عشان هنا في دي سي 2 اهي، دي كي سكوير من الاول، انا اسف. فلما اشيل كي سكوير مع كي 4 هتبقى هنا كي سكوير بس، هتبقى دي كي سكوير. فلما اعمل لده سكويرنج دي كي سكوير هتبقى الايكويشن فروم سكند ديجري. بس اطلع الان بتاعتنا، ان من هنا يا جماعه بعد ما افك الايكويشن دي هتطلع 6، اعوض هنا تطلع الكي بتاعتنا بكام؟ ب 2. فهي اختلاف في حل البروبلمز من حيث ازاي بحل الايكويشنز اللي عندي دي مع بعض. دي افكار الباينوميال اغلبها معتمد على قوانين قديمه، وفي منها بيبقى بسيط ومباشر جدا، محتاج بس ان احنا نكون حافظين القوانين بتاعتنا بتقول ايه. هكتفي بالحاجات دي في الباينوميال. النوتس اللي معاهم النوتس فيه مسائل كتير جدا لازم تتحل بالايد علشان اخد خبره ازاي احل ايكويشنز، واللي معهمش نوتس ممكن من اي كتاب بيحلوا منه متعودين يحلوا منه، ممكن يحلوا شويه مسائل بايديهم، لازم نحل بايدينا. في بس فكره وحيده اخيره كده عشان ابقى قلت لكم كل حاجه برضو. لما يجي يقول لك find coefficient x square in the expansion of 1 plus x minus x square all power 5. هنا ما ينفعش الجنرال تيرم، ما ينفعش عشان دول 3 وهي اسمها باينوميال ثيوري، لكن احنا بنعمل منهم 2. هقول له كده خلي 1 plus x together minus x square all power 5.
فيبقى ده فيرست وده سكند. لما اجي افك انا ده، انا هفك فيه شويه. ده كله باور 5، 1 بلس اكس اول باور 5 ماينس 5c1 التاني اكس سكوير تايمز 1 بلس اكس ده باور 1 وهنا 4 بلس 5c2 اكس سكوير باور 2 1 بلس اكس باور 3. هكتفي دول 6. هنشوف ليه هنكتفي. هو عايز مني ايه؟ coefficient اكس سكوير، عايز اكس سكوير بس. هنا يجي منه اكس سكوير، لان انا لو فكيت ده هلاقيه 1 بلس 5c1 اكس بلس 5c2 اكس سكوير. كفايه مش هكمل. طب وهنا 5c1 يعني 5 اكس سكوير تايمز البراكت ده لو فكيته 1 بلس 4c1 اكس بلس، خلاص كفايه ما تكملش. ليه؟ دلوقتي اعلمك. 5c2 ليف ات اكس باور 4. لا خلاص ما تكملش. ليه؟ هو عايز اكبر حاجه اكس سكوير. اكس سكوير موجوده هنا وده تايم زي يديني اكس سكوير، انما هنا اكس باور 4 ولسه جاي جنبه براكت هيتفك. دي اكس باور 4 لما تدخل جوه اقل حاجه هتديها اكس باور 4. فاحنا بنفك لغايه الحاجه اللي تديني بس اللي انا عايزه. فيبقى هنا في اكس سكوير اهي و5 تايمز زي يديني اكس سكوير. يبقى the term هقول له كده the term contains x سكوير. هو مين؟ 5c2 x سكوير، وفي كمان هنا minus 5x سكوير. يبقى دي 10x سكوير minus 5x سكوير تطلع 5x سكوير. يبقى مين بقى coefficient x سكوير؟ هي ال 5 بس. فهنا في الاكسبانشن ده ما بنقعدش نفكه كله، ده تضييع وقت. انا افك لغايه الحاجه اللي هو عايزها بس بعيني كده، ابقى شايف. مش لازم اضيع فيها وقت يعني. اخر مساله في النوتس فكرتها مهمه جدا جدا جدا. خلاص اخر واحده اهي. بيقول in the expansion 2x plus 3 all power n according to the ascending power of x given t5 equals 5 times t4 and 9t13 equals 7t12. find n and x. طيب دي معتمدة على فكرة الدرس، مش بس حل equations، لا الدرس نفسه. طيب بسيط، ما هو يا جماعة من هنا أقدر أقول لك T5 over T4 equals 4 قانون، و T13 over T12 equals 7 over 9 قانون تاني. لا اصبر بس. مش قلنا لك لما تيجي لك الجملة دي في مسألة لازم تتأكد منها according to ascending power of x. هات الاكسبانشن ده وفك فيه. قلت لك كفاية تفك 2 على جنب بإيدك كده أهو. ادي 2x plus 3 all power n. يلا نفك. اول واحد 2x all power n nc1 التاني 3 power 1 2x all power n minus 1. كفايه. هنا x power n وبعدين بقت n minus 1 بيجرى لها ايه؟ decreasing descending. وهو قال ايه؟ ascending. هو قال ascending. يبقى اعمل ايه؟ يبقى انا هجيب ده كده اقول له بص ده اسمه ايه؟ ده اسمه كده 3 plus 2x all power n. لو فكيت ده هتلاقيه ascending. مش لازم افك خلاص. انا اول تيرمز بس بيوروني هو ascending ولا descending واظبطها حسب ما هو قال. افرض هنا في ماينس هتبقى دي نيجاتيف 3 plus 2x واكمل شغلي بقى من الايكويشن دي. التيرم ده عباره عن n minus 4 plus 1 على 4 times second over first 2x over 3 equals 4. الثانيه دي هتبقى n minus 12 plus 1 over 12 times second 2x over 4 over 3 equals 7 over 9. two equations هقسمهم على بعض، هحلهم مع بعض. هقسمهم انا لو قسمتهم على بعض كده هتتشال 2x over 3، او اجيب two equations هيبقوا احلهم simultaneously مع بعض. بغض النظر كل الحلول بتنفع وانتوا لازم تتمرنوا عليهم بقى ازاي بنحلهم. n equals 18 واكس في الاخر هتطلع 2. لازم ابقى مطمن للجمله اللي هو قالها. اي بروبلم هيبقى فيها الجمله دي لازم اخد بالي منها. ما قالش خلاص انا بشتغل عليها زي ما هو ادهاني الاول في الاول والتاني في التاني. فهمنا؟ لسه فاضل لنا بقى الكومبلكس نمبرز. اشوفكم مره تاني ان شاء الله.